Salut tout le monde. من قلب الحدث من ولاية كاليفورنيا، نقولوا الحمد لله يا ربي و merci beaucoup للجوارات و staff technique و médical والاداريين والناس الكل على vraiment الفرحة اللي فرحتوها لنا. الحمد لله على نعمه الترجي الرياضي التونسي، ويرحم الوالدين اللي غرمونا بها. فالحمد لله ما تنسينا غربتنا كان هي وقت اللي نبداو حزانة تفرحنا كان هي زيد زيد ترجي يا دولة. هيا مرحبا بكم، نشوفوكم ان شاء الله في المونديال يا ابطال يا رجال يا رجال. جبتوها. وينهم وينهم وينهم؟ تروح تي وينهم؟ مرة أخرى مبروك للمكشخين الكل، كبار وصغار، وأي واحد هكايا حتى ما يحبش l'Espérance اما شجعنا. الحمد لله يا ربي. مرة أخرى بالرسمي برافو للجوارات الكل اللي حتى واحد فيهم ما بخل بقطرة متاع عرق. ماتش صعيب ياسر في l'aller وال retour، vraiment كان معناتها ال contre سان داونز في النص الاولاني اللي هو في تونس والنص الثاني في جنوب افريقيا، vraiment راهو équipe قويه، équipe معناتها techniquement ما شاء الله عليهم. mais l'Espérance الواقعيه، الانضباط التكتيكي، وذاك هو. معناتها برشا عباد تكلمت على l'Espérance، قالت راهي سان داونز اقوى وكذا و dominات واحد. ليه؟ مش لازم انت تكون techniquement قوية عليا ولا حاجة باش تنجم تربحني. ليه؟ فما برشا حاجات اخرين، surtout انا نبدا من الناحية التكتيكيه منضبط، نستغل الفرص اللي تجيني، فهمتني؟ القليب، الجرينتا، فهمت؟ و l'envie نتاع الربح. هذوما برشا حاجات، برشا عوامل داخله في الكوره. راه كورة ماهيش كان تكنيك كهو، كورة برشا حاجات. donc مبروك علينا الترشح لل finale contre الاهلي المصري، ومبروك علينا الترشح للمونديال العالمي في الولايات المتحدة الامريكية للترجي. معناتها تدخل التاريخ بالطبيعه، اول édition هي تصير هذيا، فيها الكبارات وعظماء الكره في العالم ونحن منهم. الحمد لله يا ربي. تحيا الترجي، ترجي الدولة، ترجي الدولة، ترجي الدولة.